جيت. عليكم السلام ورحمة الله. الله لا يسلم فيك ولا مغز إبرة. اقعد لي هون، تعال تعال، أنا بدي تسلم علي يا هامل. اقعد هون، اقعد أشوف. مدخن؟ لا. مدخن يا مقصوف العمر. توب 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 انت لما تقول والله ما دخن. مش انا والله. تكذب شو بقول؟ والله مش أنا. نزل ايدك. والله ما أنا. نزل ايدك، نزل ايدك. والله مش انا يا زلمة. أنا مش انا كنت ادخن. انا اعمى بشوف هيك. فيش شيء شيء. بدل العينين اربعة الي. انا ما دخنت. بدل التنتين اربعة. بتدخن قاعد في الشارع. والله ما دخنت يابا، والله ما دخنت. بتحلف؟ تحلف؟ والله ما دخنت والله. تحلف بالله يعني. والله أنا مش شايفك زلمة. مش انا ما دخنتش. نزل ايدك تحت. هاي نزلت ايدي. نزل ايدك تحت، نزلها. لا، ليش ما ما شو هو دخنتش. شو هو ليش مضروب؟ يا تربات امك، شو هو ليش مضروب؟ الوي الوي عدي عدي، قوم من خلقتي، اطلع برا، هذا الدار بديش دلويها، امشي برا، هذا الدار اوعى عمرك تحتبها، اوعى عمرك، اطلع، شيل يا هامل يا تربات امك، والله لا خلي امك تتشلوح عليك تشيل وح. الله يصبح عمرك يا ابو عدنان، قتلت يا ويل عليك يما، يفرجيك يا كرنيبه يا خنزير تشي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حسبي الله عليك وعلى ابني. اطلع انت الثاني. إذا عمري شفته في هالدار، على دار أهلك، يوم واحد، يوم واحد تقعديش قلبها هذا الدار. أنا بقول لك. النبي يا ابو عدنان البلد له يمين، من شان الله ما رجع على الدار، هو جوعان هو شبعان هو مفكرة انه يرجع على الدار ان شاء الله. من شان الله طول. الله ياخذك ويريحني منك. من يوم ما تجوزتك وانا شايف الهم والغم. دشرت لمين ابن الحلال؟ خلي لك لاب الشوارع، الهامل الداشر. يعني هم كلاب الشوارع بربوه. بربوه بربوه، خليه يذوق المر والويل، خليه يعرف انه كانت له دار تقوي، خليه يضل مرمى في الشوارع عند الحاويات هناك. كل هذا اللي بصير فينا من تربايتك الفاشلة يا فاشلة. يا ابن الحلال طول بالك، عمر العصا ما ربت ولد. يا ابن الحلال طول بالك. السلام عليكم. عليكم السلام. جيت يابا. مساك مساك. وين يابا؟ هو انتحار. وين هو؟ مسحوق. يا بني الله يرضى عليك، يا بني الله يهديك. أنا عدة شكاوي صارت جايتنا عنك إنك بتدخن. صحيح هالكلام يابا؟ يا بني والله يا بني الدخان إنه مضر للصحة، بسبب أمراض، بسبب عجز، بسبب هرم في البشرة. يا ابني حافظ على قرشك واقعد في دارك وانساك من هالشله اللي بتكون طول نهارتها رايحة جاية بس عامله باكيت الدخان وشوفيني يا خالتي وشوفيني يا بنت وهي بتدخن. ما هو يابا سيبك يابا من هالشيء، برضاي عليك يا بني. ابوس راسك يا بني، ها. لا يا زلمة سلام. انك تسمع كلمة ابوك وما تشلوح قلبي عليك، برضاي عليك يا بني، الله يرضى عليك، انا ماليش في الدنيا الا اتركها، والله ما بدك اياه، والله لو في فايده، لو في فايده، لا انا انصحك وانا اشتري لك باكيت الدخان، بس انساك مني، رد على ابوك.